شنو احوالكم؟ J'espère que vous allez bien. عاملين جو. صرلنا برشا على الكوجينه مع بعضنا، وانا وعدتكم قلت لكم المرة الاخرى نهار اللي نعاود ال beurre de noix de cajou باش نوريكم. Et du coup, c'est ce que je vais faire. ويني الواحد؟ اهاي، خاطر البلاتو سخون. Donc voilà, ce sont les noix de cajou. Donc حمرتهم، enfin مش حمرتهم برشا، juste شوية في ال four. Donc مازالوا سخان شويه. Donc اول étape تحمروهم شوية في ال four، يشموا النار، وباش نرحيوهم. D'accord? Donc ce que je vais faire, هذوما شريت 150 غرام. Donc هذوما باش نحطهم لهنا وباش، بسم الله، et je vais mixer وبعد نرجع لكم. شنو عملت توا؟ قعدت نرحي بشوية بشويه، كل 30 secondes نوقف، نرحي شوية 30 secondes ونوقف باش الروبو ما يتعبش. Donc تخليو هكاكا لين توصل ل l'étape هذيا، هكا تولي هكا une sorte de pâte. باهي، هكا ريتو منظرها ماهوش باهي بالكل. Donc في l'étape هذيا توقفوا الرحيين. وشنو باش نعملوا بالروبو نتاعها؟ باش ندخلوها للفريجيدير 30 minutes. Donc نخليها 30 minutes في الفريجيدير ونرجع لكم. جيت juste نحب نوريكم، ماناش كان ظاهره ولا، نحب نوريكم كيفاش بدات تقر زيتها. ريت ce qui se passe وقت اللي تحطوها في فريجيدير؟ هيكا تبدا تقر زيتها. Donc نخليوها هكاكا لين تكمل النص ساعة ونرجعوا لها. سي هكا كملت، زادت قارت زيتها، مش كملت لما حالة خاطر انا استعجلتها، اما راهو كان تخليوها اكثر تزيد تقر زيتها اكثر، قد ما تقعد قد ما خير. Donc انا ce que je vais faire à cette étape، قلت لكم à cette étape-là باش نحط هكا une pincée, mais vraiment une pincée de Biocell، pincée صغيرة باش تعطيها نكهة مش normale. وكهو توا je vais mixer ونرجع نوريكم. هاي سيدي، هذه ال beurre de noix de cajou نتاعنا. خسارة la lumière n'est pas au rendez-vous، خاطر توا ça y est ظلمت الدنيا. Donc ريتوها la texture ياسر بنينه. اختكم هذه نضرب فيها بالمغرفه نبدا. Je vous jure, c'est tellement bon, c'est tellement bon. والله. Ah, il ne reste plus que نفرغها في حكيكه ونوريكم le résultat final ان شاء الله. Alors les chéris, regardez-moi cette beauté. صدقوني ضربت منها déjà مغرفة. C'est trop bon, c'est trop bon et c'est trop bon pour la santé, mais c'est super calorique. Donc c'est healthy, mais c'est calorique. Donc il faut manger avec modération, le matin avec une tartine. Donc c'est super bien. Donc voilà, j'attendrai vos retours. Je vous embrasse très fort. Bye bye. Say what you wanna say to me now.